السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هاد لا فيديو تلقاكم بالصحه والسلامه. كما كتشوفوا اليوم غادي نقدم معكم تغميسو غوفيزيتي ولا بطريقتي. ساعات كيجي غزال من الوصفات او الحلويات اللي كتعجبني انني ندير. غادي نبداو على بركه الله. المقادير عندي هنايا 360 ديال لي بودوار او لو غاتو على كويير، وعندي هنايا 250 غرام ديال الشوكولات الابيض، وعندي هنايا لا كريم فريش ليكيد 35% ماتيير غاز، وعندي واحد البواطه ديال الماسكربون، يعني رابعه تقريبا ديال الماسكربون، وعندي هنايا جوج وريقات صغار ديال الجيلاتين. اول حاجه راه درت الشوكولات ديالي كيذوب ليا واحد جوج دقائق من با في الميكرود، ووراق الجيلاتين درتهم في الماء، وغادي نبدا نطلع لا شانتي ديالي مع لا ماسكاربون. غادي نبدا لا شانتي نديرها، وغادي من تبدا تطلع ليا شويه غادي نزيد في السكر، وعاد من بعد عاد نزيد لا ماسكاربون. وقبل بشي 2 دقائق ولا 3 دقائق يعني لا سالاديي مع المسكربون لا ماسكربون مع لا كريم كلهم درتهم في الكونجيلاتور تقريبا بقى واحد 2 دقائق حتى 3 دقائق باش لا كريم كتلا دغيا دغيا وكتجي عاقده مزيانه. هاد لا ماسكربون انا ما كنديرش فيه البيض. انا البيض ما نكذبش عليكم شخصيا ما كيعجبنيش ناكلو خضر، ما على داكشي كنفضل نديرو بهاد الطريقه هادي. صافي من بعد ما طلعت ليا لا شانتيي ولات عندي لا كريم شانتيي، راه درت ليها السكر. دابا غادي نزيد لا ماسكاربون، لا بواط كامله غادي نزيدها، وغادي نضرب واحد المده ديال واحد 50 دقيقه تقريبا. من بعد ما ضربت الماسكاربون ولا شانتيي، صافي فيلميوها بيان مزيان وديروها في الثلاجه. دابا غادي ندوز نوجد معكم السيرو باش غادي نسقي مزيان هاد لي بودوار هادو او غاطو على كويير. عندي هنايا تقريبا واحد الكاس ديال عصير الليمون، وزدت عليه واحد 3 المعالق ديال الكرونادين اللي هنايا المقطع ما تصور لياش كرونادين او السيرو ديال لي فخوي روج، وحركته مزيان وسقيت سقيت مزيان مزيان مزيان. بللت هاد لي بودوار هادو بلا ما اللي تخمبي، صافي غير هكايا راهما كذا بلا ما تهزوهم ودوزوهم، حيت فراجيل رطب بزاف هادو ماشي بحال لي بودواغ. يعني ما تجي فين تحطيه في السيرو حتى يكون داب ديجا في السيرو، على داكشي يكونوا انستالين ديجا في المول، عاد ديروا عليهم السيرو باش ما كيتحركوش، وسقيوهم مزيان مزيان سينو كيجيو ناشفين. انا درت كلشي، يعني كاس العصير مع دوك 2 معالق ديال السيرو وديك غونادين درتهم كاملين كما كتشوف. هذا هو الكاطو اللي درت، هذا هو الكاطو اللي درت على كيا، وهذا درت باكيه وبقات ليا 360 اللي درت، وبقاو لي بنا شي 5 تقريبا 360 غرام. هذا الفرامبواز سورجولي، يعني صراحه ماشي وقته هادي وهذا ديال ليدل كنصحكم به، زوين كيكونوا فيه لي فرامبواز هكا كاملين، كدوروا مزيان على الكادر، وداك اللي مهرسين ديروهم الوسط. هذه الشوكولات الابيض اللي ذوبت قلت لكم تقريبا عندي 250 غرام ديال الشوكولات الابيض. غادي نجيب دوك الوريقات الجيلاتين اللي ذوبت درتهم في الماء، وغادي نديرهم عليه على الشوكولات، ونبقى نحرك بواحد السرعه وانا كنضيف لا كريم. الا تكلات لكم ما تخافوش، الا تكل لكم الشوكولاته ما تخافوش، يعني هو جوست سيرو عاودوا لهم واحد 10 ثواني في الميكرووند وكيرجع كلشي هو هذاك، كيرجع
مزيان. صافي ها هو من بعد ما ندمج ليا لا كريم لا جيلاتين مع الشكلاط الابيض، كنحركهم مزيان ما يبقاو لياش الحبيبات في الشكلاط. كنتاكد انه داب تماما. وغادي نجيبو دابا وغادي نضيفو على لا كريم ديالي. وراكم عارفين الطريقه باش كنحركو، يعني من التحت للفوق وما تخبوش النيشان على لا كريم، سيرتو الا كان دافي شويه. خفيف هكا في الجناب، وكما تلفوا من التحت للفوق من التحت للفوق حتى تكملوا الكميه كامله. هذه هي المرحله الاخيره. صافي غادي ندمج هاد مزيان هاد العناصر، وغادي نديرهم في واحد لابوش اللي غادي تجيني ساهله باش ندخل لا كريم في القناة ديال اللومول. اللي ما عندوش بوش هكايا ديال بوشادوي بحال هكايا، دير غير ميكا عاديه ويتقبليها القنت ديالها، ماشي ضروري. صافي ويدخل مزيان لا كريم للقناة. هي في الاول كتكون سائله شويه ومن بعد كتقبض. ثم كنمشي نيشان فوق لي فرامبواز وكنبرك باش لا كريم تخلي مزيان ما بين لي فرامبواز، وكنتبع هاد الصف هذا كامل. وفي غادي نكمل هكايا، نعمر كاع الكاطو ديالي، نغطي كاع دوك لي فرامبواز حتى نسالي. صافي دابا غادي نطالي بلا سباتول ونحاول ديما ندي عند القناة الجناب باش يعمروا ليا القناة، ميبقاش جهه خاويه وجهه عامره، سيرتو القناة. صافي غادي نبقى نقاد فيها بحال هكايا، وغادي نديرها في واحد البلاطو، وغادي نفض داك البلاطو، غادي نخليها تقريبا واحد الساعه حتى لساعه ونص في الكونجيلاتور. نتوما خصكم ضروري تضربوا هكا باش القناة كاملين يعمروا. هاد الوساخ اللي مكيتديرش عندي خصني ضروري كل مره نجمعو، ونديرها واحد الساعه حتى لساعه ونص في الكونجيلاتور. من بعد ما خرجتها كما كتشوفوا هي راه جامده. اللي عنده الشاليمور هي هذه كتجي القضيه سهله، كتشوفوا كما كنديروا انا هكايا يعني بواحد السرعه وكيتحيد له الساكل. اللي ما عندوش الشاليمون دوزو الموس، دير واحد الخرقه ولا واحد الشيفون يكون سخون، دوزوه في الماء سخون طايب وشدوه، تبقاو بحال كتكمدوا داك لو سيركل. راه نفس الطريقه قبل ما يكون عندي الشاليمون كنت كنديرها غير ان طورشون هكا بشي شيفون ولا بشي منديل. صافي وغادي ندوز الموس، وراكم كتحسوا بالبلايص ملي كدوزوا الموس كتحسوا بالبلايص اللي راه ساهله الديكولا، اللي ما ساهلش اللي مازال خصها تزيد. بحال انا داك القنت كان مازال خصني نعاود ندوز له الشاليمون، ما تحيدليش لو سيركل بسهوله، وعاودت رجعت تحيد ليا. وهاد الشاليمون راه ما غاليش، يعني كيدير بقى شي جور ولا ثلاثه في اكسيون وبخاتيك. صافي كنحل هكايا، كنحاول نهز لو السيركل نشدو مزيان ونحيدو. هانتوما كتشوفوا الكاطو ديالي يعني راه مقاد. غادي نجيب شي موط ولا سباتول وغادي نبقى نقاد في الجناب. هانتوما كتشوفوا لي بودوا غلتاه ولو فرامبواز وعاد لا كريم من الفوق.
جيب واحد الموز ولا سباتول ولا اللي عندكم وتبقاو تقادو دوك الحواشي هكاك. وكيبقى لكم تزيين يعني داكشي اللي بغيتو. انا زينت بطريقتي، حكيت شوكولا بلا او غابيتها ودردرت عليه من الفوق. بامكانكم ديروا عن هكا واحد الكولي ديال الفرامبواز ولا لي فروي روج وتكبوه مع الجلاتين، يعني كل واحد يدير اللي بغا. انا الشوكولا بلان دردرتها وعندي لي فرامبواز كما قلت لكم سونجولي ديال ليدا لي سون طوب، راه مزيانين. ولي ميرتي ولي فريز، عرفت هذا ماشي الوقت ديالهم ولا اني دابا راس العام كلشي كيجيبوه الماغاز كيخرجوا. المهم قضينا بهم، عندنا ما نديرو هادشي مع الله. المهم قطعتهم ودرتهم من الفوق. هذه كانت كوموند وبغيت نشاركها معاكم. يعني درتهم صراحه، درت جوج منهم هاد لي كاطو هادو هاد النهار. وحده درت كتبت عليها الاسم والعمر ديال الشخص اللي كوماندها ليا، والثانيه خليتها غير بلي فروي. غادي تشوفوا تكونوا شفتوا الثاني من بدا الفيديو. صافي هنا ذوبت شويه الكونفيتور ديال الليمون اللي كان عندي، ودهنت هنايا دهنت لي فروي باش يعطيو بحال الناباج، كيعطيو داك اللمعان هكاك وصافي. وصراحه كتجي رائعه وواحد من الوصفات العزيزه على قلبي. هذا هو لا فيديو ديال اليوم، وهذا هو الشكل النهائي. كنتمنى يعجبكم ويروقكم، وما تنسونيش باللايكات، ونقول لكم الى فرصه قادمه ان شاء الله الى بقينا حيين. باي باي.